هل فعلا نقدر نحدد اللحظة اللي بتفصل بين الصحيان والنوم؟ تعال نشوف. في الواقع اللي بينقلنا من الصحيان للنوم مش لحظة، هي أول مرحلة من مراحل النوم، اسمها NREM واحد. مرحلة انتقالية قصيرة جدا، أحيانا مجرد دقايق، لكن فيها بيحصل تحول عصبي واضح. تعال نبص على موجات المخ اللي بتمر بيها وانت بتدخل في النوم. بيتا، دي موجات اليقظة الكاملة، سريعة جدا، بتحصل وانت مركز، بتفكر، بتحلل، أو بتتعامل مع العالم اللي حواليك. ألفا، مرحلة الاسترخاء قبل النوم، ودي أبطأ من بيتا، بتحصل لما تغمض عينيك وتبدأ تهدى بس لسه واعي. سيتا، أول موجات النوم الفعلي، ودي أبطأ من ألفا، بتظهر لما تبدأ تفصل عن الواقع حواليك وتدخل في حالة نعاس خفيفة. هنا بقى تبدأ تدخل مرحلة النوم الأولى اللي هي NREM واحد. الأفكار بتبقى غير مترابطة والوعي بيبهت بالتدريج، عشان كده تحس إنك لسه صاحي بس أفكارك بقت غير مترابطة، جملة تبدأ منطقية وتتحول لصورة غريبة. في المرحلة دي كمان المخ بيبدأ يقلل استجابته للعالم الخارجي، لكن لسه مش قافل بالكامل، عشان كده أي صوت بسيط ممكن يصحيك بسهولة. من الظواهر المشهورة هنا كمان إحساس السقوط المفاجئ، الانتفاضة اللي بتخليك تفتح عينك فجأة، هيبنيك جيرك، هي النفضة المفاجئة اللي بتحصل لك ساعات وانت لسه بتدخل في النوم. في اللحظة دي المخ بيبدأ يقلل إشارات الحركة اللي رايحة للعضلات، لأن الجسم بيستعد يدخل في حالة أهدى وأقل نشاط. الانخفاض المفاجئ في التوتر العضلي ده أحيانا بيتفسر جوه المخ كأنه فقدان توازن أو سقوط، فيتصرف بسرعة ويرسل دفعة عصبية قوية للعضلات علشان يلحق الجسم. النتيجة إنك تحس إنك وقعت فجأة أو تتنفض وإنت لسه ما دخلتش في النوم العميق. NREM واحد مش نوم عميق، ما فيهوش تثبيت ذاكرة قوي وما فيهوش أحلام معقدة، هو ببساطة الباب اللي مخك بيعدي منه كل ليلة من عالم فيه منطق وحركة وصوت لعالم أبطأ وأعمق.